بسم الله الرحمن बात कर तस्वीर होनी है चिकन होनी छुट्टी अल्लाह दे बंदे وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق أنزلناه
شعبان كله يجي شعبان موقع قاعد تيجي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق وقرآنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم قل ادعوا الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت فيها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله إن الذين أوتوا العلم من قبله
إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا ويقولون سبحان ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا ولا وقل الحمد لله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وقل الحمد لله وقل الحمد لله
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي إن